انا خدمتي تحطني مع اشكال وانواع المجتمع الكل. يطلعوا معايا نساء كتسمعهم كيفاش يحكيوا على رجالهم، تقول شنو هي هالرجال هذه؟ قالك ما يبيجوش معاهم. ايه الرجال نعنيو نحن. لا سكر لا tension لا كوليسترول، اما في النهار نوع وفي الليل زنساخه. لازم نبقوا بنات يستناو فيا توا. خليقة وخلوق طلع نبيع عليك. ساره ما عنديش ولاي. ما فما شي تتا. ايش بيهم الرجال هزين والعين هذا الكل؟ رجال توا ما عادش يحبوا على العرس. قول لها تعرف chérie ton parfum يفكرني ياسر في البارفان تاع سكرتيرتي. ما علينا باش نخرج معاكم. ايوا الياس كان ينشد عليك. هو راجل ولا راجلك؟ سر تونس كانت تحكي بيا en plus فلوسي كاش. انا ما لقيتش شكون اللي يقدرها ال princesse. نجيب فيهم الصخرة بالحق. شكون هذا؟ راجل يشمك فيه. épidémie. oui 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 نتاع بنات العائلات. انا نحب نفهم حاجة، البنات كي تخرج مع برشا اولاد تولي في facile البنات. par contre الاولاد يعملوا هكا يخرجوا يحربوها الدنيا وما يكلمهم حتى حد. franchement البنية مظلومة. خارجه اليوم. قول سامر انا ما عادش نعطيك مفاتح التاكسي. Come here. You are such a bastard. I can't believe it. سكت لساني. هو ضربني بسكينة. ضربك؟ طيح لك قدرك؟ شو تعودها من خلال فتحك من بعضك d'accord OK؟ لو انت هد عليها كيك. بيتك في فرشك مع شكون هذيا؟ على خير. تعرفنيش كيفاش عايشة. نحبك ونحب نعيش، انتي اللي مراية قلبي، اسمعني ما تظلمنيش، يكفينا من الجراح، خلي قلبي يرتاح، والدنيا تسعى في عيني حتى ليل يولي زمان. يا بارسا كيفاش توانسة عايشين؟ كان تعرف التوانسة كيفاه عايشين. تقول ترجع منين جيت.